عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ انا لولي ومعاكم من قناة لولي تشانل، والنهاردة هنعمل السمان بطريقة جديدة حلوة جدا جدا. مش هتحسي فيه بزفارة ولا اي حاجة خالص. بجد جربوا الطريقة دي واكتبولي في الكومنتات. معايا صدور سمان. طبعا ممكن الطريقة دي تعملوها على السمانة الكاملة عادي، بس انا كان عندي صدور سمان. ومعايا جنزبيل و11 بهار وقرفة وملح وفلفل وكاري. هحط بقى اول حاجة زبدة او سمنة او حتى زيت، حطها في الطاسة. الزبدة دي على فكرة انا اللي عاملاها في البيت، ان شاء الله هعملها لكم في فيديو. ولما تسيح هنزل عليها بالسمان وهديله كده يعني زي صدمة. انا عايزة بس لونه يتغير من كل الجناب وياخد لون، يعني عايزاه ياخد لون، لان تسويته تقريبا 3/4 تسويته هتكون من فوق النار في الطاسة. انا هعمله مشوي بس مش على الفحم علشان ما ينشفش معايا، لا هسويه بالطريقة دي وبعدين هديله طعم الفحم بس في الاخر. هحط بقى عليه قرفة وفلفل اسود علشان اضمن ان مفيش اي زفارة ومفيش اي ريحة خالص وهو بيستوي. هحطها عليه كده وهو بيتحمر من فوق، ياخد لون، اقلبه على الناحية التانية لحد ما ياخد لون من كل الجوانب. هو مش هياخد يعني دقيقتين معاكي وهيكون جاهز. وكمان السمان بيستوي بسرعة جدا كده. خلاص بقى اتحمر معايا وخد اللون اللي انا عايزاه، فهرفعه. هنا كنت حاطه ليمون، الليمون ده قشر، يعني اي قشر ليمون انا بستعمله، بسيبه بره كده لحد ما بينشف وبعدين بحطه في بطرمانات وبحطه مع اي حاجه، مثلا بقلي سمك او بعمل اي حاجه زي كده. بيمنع الزفاره خالص وبيمنع اي ريحه تطلع. هرفع بقى السمان وهحط مكان ما قليت هحط البصل المقطع، وبعدين هحط عليها البهارات اللي معايا، وهنا يعني قطعة صغيرة من الفلفل الحراق لو حابين تحطوها، ومعايا كمان فلفل الوان. يعني اي خضار حابين تضيفوه في المرحلة دي ضيفوها، بس انا اكتفيت بالبصل والفلفل. ولما يتبالوا شوية معايا هنزل بقى بالسمان تاني واقلبهم كده شوية مع بعض، وبعدين بقى هنزل عليهم بشوية مية كده علشان اضمن ان السمان استوى كويس جدا. حبة مية صغيرين قوي، ما تزودوش مية لان السمان مش هيشربها. وبعدين بغطيه واسيبه يغلي شوية على النار. بعدين نقلته في طاجن وحطيته تحت الشواية كده دقيقتين بس المية بتاعته تنشف وياخد لون يعني بسيط. دلوقتي بقى ولعت فحماية وهحطها كده وانزل عليها بنقطتين زيت واغطيها بقى. هياخد طعم الفحم وبجد كان طعمه روعة، ما فيهوش زفارة، ما فيهوش اي حاجة، وكمان طري مش ناشف لان احنا ما سويناهوش من البداية على الفحم. اتمنى ان انتوا تجربوا الوصفة دي من غير مكونات كتير ومن غير حاجات صعبة، بجد هيطلع تحفة. بكده اكون خلصت وصفة النهاردة. لو عجبكم الفيديو متنسوش اللايك والاشتراك في القناة، واشوفكم ان شاء الله في وصفات جديدة.